الله، السلام عليكم. تحياتي الإخوان ديالنا الموالعية خارج الوطن وداخل الوطن، تحية لكم، جمعة مباركة، جمعة مباركة للجميع أخوتي، ونتمنوا التوفيق للجميع. أنا أخوتي وليت عندكم مرة أخرى إن شاء الله. اليوم الجو تبدل شوية، الجمعة اليوم ما كايناش الشميشة، ولكن كاينة بعض الفوجة كتخرج الشمس، ولكن الطيور ضروري النظافة والاستحمام والهواء. أنا خوتي وليت عندكم راه كسفنا على السطح شوية. أنا خوتي تحية لكم. دابا سكسفنا على الطويرات، نقينا من النظافة ضروري من الجمعة للجمعة كتكون عندنا راحة، والإنسان إلا كان عنده من غير الجمعة راحة ضروري يراقب الطويرات ديالو. هانتوما الإخوان قفص كلشي نظيف، هانتوما ما شاء الله خوزة كامل نقيين. دابا عاد نظفت لهم، دابا عطيناهم شي حاجة ديال التخليطة نعطيها لهم من الجمعة للجمعة مرة في السيمانة. هانتوما خوتي ما شاء الله. دابا نعطيهم واحد الفيتامين عاوتاني، حيت كتعرف الطويرات اليوم البرد، الجو بارد شوية، الصباح كيصبح كذلك بارد، الجو تغير. كنعاونو الطويرات شوية بفيتامينات طبيعيين، فيتامينات الحمد لله كاينة جميع الفيتامين. انا خوتي تا واحد الطيور ما عندهمش الورادات، الشرابات ما شاء الله. ها هما الاخوان الشرابات مغسولين، نظافة الشرابة ضروري الانسان ينظف الشرابة. الامراض وكلشي كتجي من التعفن الشرابة ومن التعفن هاد القفص. ها الفيتامين عاوتاني تا هو، ها التخليطة اللي كنعطيها كنعدلوها، ها هي ما شاء الله. ها نتوما الخوت هادي التخليطة فيها زريعة الشوك، فيها الكتان، فيها الكيف، فيها الشارموني، فيها الزريعة ديال الشية، فيها زريعة اللفت، داكشي كتشري الحبوب اللي قدرتي عليهم وكتعدل من راسك. ها انت ما شاء الله اخوان، ها انا خوتي حبوب وكتشمشها وكتصيرها، كتبقى الحبوب نقية باش الطير ما كيتعفنش. ها انتم خوتي ما شاء الله. ها الولاد النظافة عاوتاني، الانسان هو النظافة الشرابات، الشرابات هما اهم حاجة النظافة. الانسان اللي عنده الوقت ما كراهش من يومين يومين يبدل الماء ويغسل الشرابة. ها الفيتامين اخوتي. دابا نخليهم ياكلوا شوية ونعطيهم ان شاء الله. دابا راه شي ساعة وانا محيد لهم المشربيات. ها هما ما شاء الله، انت كتشوفوا كاملين ما شاء الله. ها انتم اخوتي شوفوا ما شاء الله الذكر العصفور وانت الكناري ما شاء الله ما شاء الله. ها انا خوتي إناث الكناري، ها واحد الذكر عاوتاني ما شاء الله العصفور ما شاء الله، الأنثى الكناري، إناث الحسون ما شاء الله. ها واحد الذكر ديال التفاحي ما شاء الله تا هو ضافرة ما شاء الله. من الأنثى الكناري ما شاء الله. هادو كوبلات ما شاء الله. شارك معكم الولاعة ديالي وتحية، ولا شاف شي حاجة قول اللهم بارك، الله يبارك للجميع وبالتوفيق للجميع، الله يسخر لأي واحد اللي في نيته شي حاجة ربنا نطلبوا الله يقضيها له، الله يسر للجميع اخوتي. شارك معكم هاد الولاعة، تحياتي. انا اخوتي، انا اخي. وانت هاد الحسون ما شاء الله. انا خوتي ما شاء الله الذكر الحسون. انا خوتي ما شاء الله، اللهم بارك ما شاء الله اخوان. تحية للجميع اخوتي، الله يزيد الولاعه، ونتمناو عام جديد بالتوفيق ان شاء الله. انا اخوان ديالي ما شاء الله. هادو الاناث الحسون. اللي بغى شي حاجة مرحبا، اللي بغى شي حاجة مرحبا. هاد الذكر التفاحي ديال الافاز ما شاء الله. ايوا اخواني، تحياتي لكم وجمعه مباركة للجميع، وباش ما تمنيتو ان شاء الله. السلام عليكم وبركاته ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام.